السلام عليكم خوتي وخواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحيحه؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيت للمحل ديالكم، محلكم اللي تعودتوا عليه الحمد لله، واللي كيفرحني انني كنلقى الناس فيه تاقوا في الفيديوهات ديالي، والحمد لله بداو كيتقداو عند الدراري الحمد لله، اللهم لك الحمد. كما كنقول لكم الناس، راه كنحاول انني نوصل لكم الناس اللي كيعاونوكم على البيع والشراء. هذا المحل هذا راه كيدير الملابس الداخلية من جميع الاشكال ديالها، ودائما الجديد دائما والله. وكنقول للناس اللي تلاقيت بهم هنا الحمد لله وتشجعوا عن طريق القناة ديالي، ولقيتهم هنا في المحل وقال يا سميرة راه تفرجنا في الفيديو ديالك وزعمنا وجينا الحمد لله كنتقداو عند الدراري، وكما كتشكريهم لينا داكشي النيت اللي لقينا، والله العظيم شرف كبير ليا الحمد لله انكم كتكونوا كتثقوا في قناتي وتوكلتوا على الله. راه انا كنقول لكم توكلوا على الله، التجارة موصي على الرسول عليه الصلاة والسلام، البيع والشراء ما كاينش ما احسن منه، كيبقى رزقك على الله سبحانه وتعالى، ما كيكونش عندك واحد الدخل اللي هو محدود يعني الحمد لله. واحسن مشروع اللي خدام العام كامل ما كيتبدلش، كتبدل على الموديلات في السلعة كيجي الجديد، اما زعما كاينه حاجة الصيف اولا حاجة مثلا البرد ما كاينش، يعني راه دائما كنحتاجوا الملابس الداخلية، يعني هو كيبقى احسن مشروع اللي ما خاصو يخطط حتى شي بلاصة. بحال واحد السيدة نيت من بني ملال كانت مديره غير الماكياج بوحدو، وتلاقيت معاه هنا نيت عند اسماعيل، قالت لي انا سميرة راه كنت مديره غير الماكياج، قالت لي ومني شفت الفيديو ديالك قلت علاش لي انا ما نزيدش نطور من المحل وندخل حتى الملابس الداخلية، والحمد لله مسكينه تقدات وعاودت جات تقدات، قالت لي راني ساليت السلعة ورانا مازال ان شاء الله غنجي ثاني نتقدى. قلت لها الله يكمل عليك بالخير، وكنتمنى الخير لكاع الناس كاع اللي اتجه الله سبحانه وتعالى وتوكل على الله، راه ربي فهو حسبه راه عمره ما يخيب. المهم ما نطولش عليكم بزاف باش نوريكم ان شاء الله الجديد ديال السلعة والاثمنه بالجملة. اول حاجة كنقول لكم ان شاء الله اللي اول مرة غيشوف القناة ديالي كنتمنى انكم تشتركوا معايا وتزيدوا حتى انا تشجعوني، وخليوا لي like الفيديو باش ان شاء الله يوصل لاكبر عدد ديال الناس، باش يعرفوا ان شاء الله تما يتشجعوا ويتحمسوا ويبداو البيع والشراء، يديروا مشروعهم ويتوكلوا على راسهم ان شاء الله، ويوصل لبزاف الناس باش ان شاء الله حتى هما يعرفوا فين يجيو يتقداو. راه الناس كتقول لك راه سوق كراج علال راه كبير، راه ما كنعرفوش فين غنمشيو ولا من غندخلوا ولا من غنخرجوا. انا راه كنحاول انني نقرب لكم كاع المعلومات اللي تلزمكم. المهم ان شاء الله غندور لكم الكاميرا وغنعطيكم الاثمنه بالجملة، وفي نفس الوقت راه العنوان ورقم الهاتف ضروري ان شاء الله نعطيه لكم في اخر الفيديو. اليوم جبت لكم الجديد، اليوم ما بديتش لكم بالسوتيانات ولا بشي حاجة، اليوم جبت لكم واحد الحاجة اللي كتكون مطلوبه. ها انتم هو اسماعيل غيجبد لنا واحد ال échantillon، هادو les hanches اللي كيتلبسوا دابا بيرميدا ياك، شكلها شكل بيرميدا. المهم انتم ما غادي يجبد هادي، عمرني صورتها لكم والله العظيم، انا بانت ليا. ها انتم شو خدمتها كيفاش كتجي عندها، انتم بلاتي سير بشوية في الطريقة باش يعرفوا طريقه الاستعمال كيفاش دايرة. ها انتم هادو راه كيركبوا هاد البونجات كيجيو بوحدهم وكيتلبسوا في هذوك الجيوبه كيكونوا لداخل. اللوينات فيها الكحل وهاد البيج ياك، فيها جوج تلوينات الكحل والبيج صافي. المهم هي الخدمة دركا معروفة، راه هذوك جوج بونجات كيتخشاو في واحد جوج جيوبه لداخل. ها انتم خدمتها كيفاش دايرة. اييه شحال الثمن ديال هادي اسماعيل؟ جملة بطبيعة الحال، جملة كدير 75 درهم. ها انتم هادي كاين اللي كيبغي يلبسها في الجنب كدور. شوفوا هاد البونجه راه نتوما كتحكموا فيها، بغيتو ديروها في الخلف اولا بغيتو تدوروها جنب. ها انتم كتشوفوا راه كيوريكم حتى طريقه الاستعمال، بلاتي نبعد الكاميرا. ها انتم شوفوا الخدمة ديالتها كيفاش كتجي. شحال قلتي هي الثمن اسماعيل؟ 75 درهم ثمن الجملة، 75 درهم. هادو البيرميدات اللي كيجيو هكا بحال شكل، المهم les hanches 75 درهم. اليوم قررت انني نبدا لكم بهذا الموديل، هو اول حاجة حيت شحال مرة كنصور لكم عاد اسماعيل عمرني شديت لكم هذا الموديل. وبالنسبة للطايات standard، لا فيها les tailles، فيها طايات، فيها les tailles. هذيك ال trois كاينه حتى ال quatre، كاينه من ال médium حتى ال quatre. شوفوا جميع الطايات فيها من ال médium يعني ال M حتى ال 4 XL. double. كاين كل اييه. ايوا small. ال M اييه، كاين كلشي كاع الطايات فيها. المهم الطايات اللي بغيتوهم راه غتصيبوهم فيها. المهم هذا الموديل تا هو عمرني شديتو ليكم، اليوم ان شاء الله انا عطيتكم فكرة عليه. اللي بغات هكا ديروا في المحل. ديك Triumph كاين. حتى انا كيسولوني عليها، حتى هي تفكر باش نعطيها ليهم. هذه لا غالية. غنوريكم ان شاء الله الجديد في السوتيانات، ضروري كيكون الجديد. تعال اسماعيل عطيني انت جبد هذا الموديل هذا، واقيلا عمرنا صورناه. هادي بونجه مضوبله ولا خاوية ولا؟ ها انتم هذا الموديل واعر، عمرني صورته. علاش كنقول لكم راه ديما الجديد. هادي بونجه خاوية، شحال الثمن؟ اييه بونجه خاوية بالسلك 23 درهم. بونجه خاوية نديرها 23 درهم. شحال فيها من لون؟ 6 لوينات، كاين الابيض ال noir، كاين هذا اللون الجين تقريبا، كاين البيج وكاين الموف وكاين المرتديله. لوينات اللي واعرين 23 درهم، حتى الثمن راه جد مناسب. شي موديل اخر هذه بونجه عامرة، البونجه العامره هذا تا هو موديل واعر هذا. هانتوما شوفوا هذه كنت كنديها انا للمحل. بونجه راه bien bombée، هذه راه مضوبله العامره المزيانه. اللوينات اللي فيها كاين ال rose indien، كاين rose bébé، bleu marine، noir، ال blanc، وكاين الخضيضر. المهم راه اللوينات خطيرين صيفيين. الثمن 25 درهم. بونجه مضوبله الثمن 25 درهم. اللي بان ليه شي موديل سكريني والموديلات باش ان شاء الله الا جيتو هنا. هذا ديال القطن، ها انتم الجديد، ها انتم هذه بونجه قاصحة مزيان. هذه قاصحة نيت ديال القطن. ها انتم التلوينه اللي فيها، كاين الموف، كاين ال gris، كاين ال noir، كاين الابيض، وكاين ال gris مفتوح، وكاين هاد الزيتي. لوينات اللي خطيرين. كتسولوني كتقول لي واش ال série كيكون فيه طايات؟ بطبيعة الحال ال série راه كيبدا، كاين اللي كيبدا من 38 حتى الفوق، وكاين اللي كثر من 38 ثاني، والنوامر اللي فوق منه على حسب الحجم ديال الصدر. كاين اللي كتلبس هكا صغير وكاين اللي الكبير. المهم راه جميع الطايات وجميع الموديلات غتلقاوهم هنا. راه مني تجيو سولوا على السلعة، سولوا على الطايات اولا اتصلوا باسماعيل، راه غنعطيكم النمرة ديالته ان شاء الله يوري لكم كاع الموديلات اللي كاينين. راه يولي محلكم كما الحمد لله بزاف ديال الناس اللي راه الحمد لله تعودوا على المحل. ها انتم هذا الموديل واعر ثاني ديال القطن، تا هو بونجه عامرة. هذا كاع ما قلنا ثمنه واقيلا ياك؟ 26 درهم. هذا 26 درهم. ها انتم سكريني والموديلات. هذا الوان خطيرة، كاين هاد الترابي، كاين هاد المرتديله، الكحل، الكرونه وال gris والابيض. شحال ثمن هذا؟ 26 درهم. بونجه مضوبله. البونجه الخاويه راه كنت كنصور لكم هاد الفيديوهات اللي قبل، بزاف ديال الموديلات راه كاين تبارك الله الموديلات. هاد الكرونه هادي باقي ما مسيرينش هادوك ياك؟ هادي خاوية. Deux pièces. ضروري الحاجة اللي باقين هادو عمرنا صورناهم ليهم. كيتلبسوا. ها انتم شوفوا هاد الموديل هذا عمرني تا هو صورته ليكم. فيه بونجه، بونجه صمطه عريضة، الثوب راه الاستيك، حاجة مخيرة بالنسبة للناس اللي ما كيبغيوش هذيك نتا وذكر دوك الطرطاقات اللي في الظهر. المهم هادو راه كيتلبسوا بحال ال mini-bottes. شحال هادو الثمن؟ 25 درهم. وفيهم طايات ولا standard؟ Standard. هادو standard. هانتوما نوريكم التيكيتا كيفاش كيتلبسوا. ها نتوما شكيل اللبس ديالها كيفاش كتلبس. مخيرين هادو. هاد الموديل كاع ما تفلتو تا هو في الحانوت. واحد عامر تا هو جديد. ها انتم هاد الموديل راه دائما اسماعيل كيبغي يعطيكم الحاجة اللي داخله جديدة، راه يوميا الجديد، راه يوميا كتكون سلعه جديدة في المحل. حتى هي بونجه مضوبله. شوفوا هذا الشكل خطير. ها انتم فيها التشبيكه هكا في الجناب، وفي هاد الخويطات كيجيو هنايا في الصدر، انيقين هادو في اللبسه، واعرين. اللوينات كاين هاد الباج اللي قريب لل blanc cassé، كاين فيها ال noir، كاين فيها الابيض، كاين فيها ال rose bébé والمرتديله والحمر. الوان واعرين. كل série اللوينات اللي كيتميز به راه ماشي نفس الالوان كتلقاوهم في كاع السيريات. كتسولوني على الطايات، راه كاين الطايات من 38 والفوق، وكاين الطايات اللي بادين بقل من 38 بالنسبة للبنات اللي مثلا صغار. يعني راه كتلقاو الذوق ديالكم، كتلقاو جميع داكشي اللي كتسولوا عليه. هذا هو المحل اللي غتلقاو فيه كلشي. شحال الثمن ديال هذا اسماعيل؟ 26 درهم. المهم شوفوا هانتوما راه الموديلات راه تبارك الله راه كاينه السلعة. هانتوما راه كل série باش كيتميز، راه كل série كيفاش داير. ديك البونجه اللي والفين نصوروا لهم الخاويه، نعطيكم هذا. راه هذاك الموديل. هانتوما شوفوا هذا الموديل هذا واعرين. شوفوا تبارك الله الصمطه اللي دايرة في الظهر قداش عريضة. هانتوما فيها 4 ديال النتوذكر. الصمطه اللي من هنا حتى هي عريضة، شكيل واعر. من هنا كتجي بحال راك لابسه شي دوني، والبونجه راه خاوية وبلا سلك. الناس اللي ما كتبغيش السلك، علاش قلت لكم راه اي حاجة كتسولوا عليها راه كتلقاوها هنا في هذا المحل. التلوينه اللي كاينه، كاين ال saumon، كاين هاد الكاشيري، كاين هاد الاحمر وال blanc cassé، ال beige وال noir. هذا شحال ندير اسماعيل؟ 26 درهم. سوتيانات واعرين 26 درهم. هذه بونجه مضوبله فيها الطايات، وال série هذا فيه 12. المهم الا بغيتو على 6 راه كيعطيكم 6. راه هادشي اللي كنقول لكم ديما، ال série اللي كتلقاو فيه 24 في المايو، بغيتو غير 12 راه يعطيها لكم. بحال دابا ال série فيه 12 في السوتيان، بغيتو 6 يعطيها لكم. راه ما كتمشيو عا بخاطركم، راه ما كتلقاوش مع الدراري كاع شي مشكل. ها انتم شوفوا الطايات، راه قلت لكم كيبداو من 38 وطالعين، وكاين اللي قل من 38. كاينه هي 42، كاين 48، غتكون 46. ها هي كاينين النوامر و44، وكاين اللي ديال الصغارات يعني اللي باقين دوك 32 بحال هكاك. راه كاين جميع النويمرات كاينين. هذا ديالو 23 درهم. 23 درهم. بونجه مضوبله قلنا ياك. عطيني من هاد الدونيات هادو تما نصورهم ليهم. كاينين سليبات صمطه ديال القطن، حاجة مخيرة. ها انتم دارت الثوب ديال تركيا. شحال الثمن؟ 20 درهم. 20 درهم جملة. فيهم الطايات وفيهم الزواقات، فيهم الوينات. ها انتم كتشوفوا فيهم هاد الشبيكه هنايا في جهة العنق. فيهم هادو انا راه مجرباهم، راه واعرين، راه الثوب خطير مخير، راه ما كاين لا حساسية لا شي حاجة اللي مثلا ما غاداش تصلح لكم ولا شي حاجة. راه على القطن 100% قطن. نديرين 20 درهم وفيهم الطايات. تما دونيات. هانتوما التسليبات هادو كيجيو كلهم فيهم الابيض. فيهم الابيض والكحل والبيج، ثلاثة ديال الالوان، ثلاثة تلوينات في هاد الدوني. المهم سكرينيو السلعة. هانتوما هادو مديرين 30 درهم. هادي ماركة ديالاش؟ ايديال. هذا الموديل. المهم ماركة ديال ايديال، واحد ال qualité مخيرة في الثوب، صمطه عريضة، كيجي هكا simple. كاين اللي بالصدافي، هانتوما كتسمعوا الموديلات، كاين اللي بالصدافي، واحد ال qualité راه ما نذاكروش عليها. ندير 30 درهم. هذا كيتلبس مع الرومي، كيتلبس لكل شيء. المهم اللي بالصدافي الا ما كانش دركايا يلا سير، الا كان قريب باقا ان شاء الله نصور لكم المايوات تما من الصغير للكبير بجميع شكيلات. سولتوني قلت لي واش عندو المايوات ديال البنيات، راه كلشي عنده. راه عطيتكم حتى الاثمنه بادين من 5 دراهم. راه كنكتب لكم في التعاليق، اي واحد عنده شي سؤال يرجع للتعاليق، راه كنجاوب الناس كاملين. اي استفسار عندكم راه كان ان شاء الله نعطيكم الجواب ديالو. هانتوما هادو السوتيانات ديال العيالات واعرين، هاد الموديلات كلهم واعرين. راه كاين من ارخص وحده في السوتيان العادي ديال العيالات اللي ما كيديروا لا بونج لا والو، حتى الماركة المزيانه. هانتوما هو اسماعيل جاب لكم هاد الدوني الاخر، هذا راه بحال هاد الابيض نفس الماركة، غير هذا بالصدافي، موديل مخير مدير 30 درهم جملة، فيه ثلاثة تلوينات، الكحل الابيض والبيج. الاختلاف غير في هذا، اللي بغى بالصدافي يدي، اللي بغى بلا صدافي ياخذ، واللي بغى ال mélange راه يدي شوية من هكا وشوية من هكا. الناس راه اذواق، كل واحدة شنو تيبغي. المهم هادشي راه كله جديد، اول مرة كنشد لكم هاد السليبات هادو بحال هاد البيرميده ديال les hanches. كانت السوتيامات العاديين اللي بلا بونجه، لا خفيفة لا عامرة. هادو تما يا شحال الثمن؟ 12 درهم، 240. كاين صغار كاين الكبار، qualité زوينة، مديرين 240، 12 درهم. والطايات راه كاين هادو راه ال moyenne، طايات moyenne بادين تقريبا من 38، وعاد كاينين الطايات اللي كيوصلوا حتى ل 56. هادو نيت راه انا كنت كنتقدى منهم اللي واصلين حتى ل 56، كيدوهم العيالات بزاف. هذيك ال Triomphe كيسولوني عليها في التعاليق، شحال دايرة هي هادي؟ ها نتوما هادي هي ال Triomphe، راه كتكتبوا ليا فيها على قبله في التعاليق شحال الثمن؟ 21. انا قلت لهم غيكون ما بين 21 حتى ل 22. هاد ال Triomphe مدايره 21 درهم، qualité خطيرة فيها. هادي شوفوا هاد الموديل ثاني كتكون داخله فيه تا هو ديك الشبيكه، ولكن الشبيكه راه مغلفه من الداخل، حتى هي 21، 21 ياك، 21 درهم. السلام عليكم، كي دايرة؟ لاباس؟ الحمد لله، الله يطول عمرك. انا ان شاء الله دابا نصور لكم المايوات. ها انتم هذا المايو هذا عمرني شديته لكم هكا في الكاميرا، كي قلت لكم راه السلعة تبارك الله راه ما محدوداش والله العظيم، واخا نضل نصور هنايا ما شاء الله راه عمرني نقدر نشد لكم كاع الموديلات اللي كاينين. انا كنحاول غير نقرب لكم السلعة، والعنوان هو اهم حاجة، ورقم التليفون ديال الدراري، غير اتصلوا بيه وجيو ان شاء الله شوفوا السلعة على عينيكم. المحل راه محلكم، راه ملي كتجيو راه بحال جايين محلكم، راه ما كتلقاوش شي اشكال في شي حاجة. المهم هذا الموديل تا هو جديد هكا في المايو، زوين هذا. شحال الثمن ديالو اسماعيل؟ هذا الموديل هذا مدير 18 درهم، ولكن شي حاجة راه ما نتذاكروش عليها، style جديد فيه واحد التلوينه اللي كترضي جميع الاذواق. هانتوما كاع اللي كيعجبها شي لون غتصيبوه هنايا، اللوينات اللي فيه. وراه فيه هاد ال série راه الصغير ديالو، كاين ال série الكبير. هانتوما اللوينات اللي فيه. هذا راه كيتلبس بحال شكل لاكين، ندير 18 درهم، والكبير ديالو نفس الثمن ديالو غتكون ديك بحال قريب من 21 درهم. لا الكبار مديرين 21 درهم، راه كيتلبسوا هادو بحال شكل لاكين. هاد الموديل هذا شحال ندير اسماعيل؟ هذاك ديال 10 دراهم، هذا مدير 10 دراهم. الطايات اللي فيهم L XL double ال M. هانتوما كاين هاد الموديل ثاني، هذا شحال ندير هاد الموديل اسماعيل؟ هذا 9 دراهم. هادو الطايات الكبار هانتوما كتشوفوا تالي نواصل 4 XL. هانتوما مدايرين 9 دراهم، ال qualité واعرة، القطن الحاجة المزيانه، 9 دراهم. كاين هذا ديال هاد الورده هادي، واعرين هاد الموديلات تما. انا كنحاول نقرب لكم شوية شوية في الموديل، وانتم راه جيو للمحل، راه اهم حاجة هي خاصكم تشوفوا على عينكم. شحال هادي اسماعيل حتى هي ديال الورده؟ حتى هو 9 دراهم. هادو راه ال grande taille 4 XL. هذا تا هو كنت كندي انا للحانوت. ها نتوما. مخيرين هادو. دهانه حتى هي شحال دايرة؟ هذيك فيها 11. هادو 11 درهم، كنت كنديهم حتى انا للمحل. هم الزواقات ديالهم. هادو كلهم ديال هانا. ها نتوما شوفوا هاد التشكيلات في هاد الورده مطروزه. كاين هادو اللي فيهم هاد الكتبة هنايا، اللي بغات شي موديل تسكرينيه. ها نتوما هاد الشكل ثاني، هذا تا هو ثمنه حتى واحد 11 درهم. هذا grande taille، هادو دائما حنا في ال grande taille دابا. هذا تا هو 11، تا هو 11 درهم. ها نتوما شوفوا الشكل ديالو. هاد الشبيكه هادي كتبين ولا مغلفه من الداخل؟ الشبيكه. كتبين. ها نتوما راه فيها هاد الشبيكه هنايا. ال paquet كتكون فيها 24، الا بغيتو غير 12 راه يعطيها ليكم. واللي بغات تدي السلعة بالمزيان والله ما تندمك، السلعة راه ما كتندمش عباد الله. راه هادشي ديال الملابس الداخلية راه خدام العام كله، راه ما غاديش تقولي مثلا غندي السلعة كثيرة وربما غادا تبقى عندي وغيوصل واحد الفصل اخر خاصني نبدل. هادشي ما كيتبدلش، عديو السلعة قد ما قديتو، حيت راه الناس كتعوض، ما غدي بياسه كدي جوج. هاد الملابس الداخلية راه كتهز بزاف. هاد الموديل شحال تا هو اسماعيل؟ 10 دراهم. هذا تا هو ديال الهانه. هاد الموديلات تا هما دايرين 10 دراهم. هادو ما بين L XL double، يعني الطايات اللي صغار. هادو شحال؟ 7 دراهم ونص، 150 ريال. عطيني شي حاجة في المايوات ديال البنيات صغار باش يعرفوا تاني الاثمنه. ها انتم راه كاين deux pièces، كاين الدونويات، كاين deux pièces. ها انتم deux pièces ما بين 35 ياك ل 40، ما بين 35 ل 40. كاين اللي عندها المايو بحال هكا، وكاين اللي عندها المايو كيكون شبكة، كاين اللي عندها في الظهر الفراشة، راه معروفين deux pièces اللي بالفراشه. المهم راه بزاف ديال الاشكال اللي كاينين في deux pièces. المهم الثمن كيتراوح ما بين 35 حتى 40 درهم. المايوات ديال البنيات هادو راه ديال تركيا. ها نتوما 860، 8 دراهم. هادو ديال تركيا. وهاد المثلث 7 دراهم ونص. هادو ديال البنيات الصغار. وكاين هاد العاديين تما كنت كنديهم من المحل. شحال باقيين دابا؟ 5 دراهم. انا قلت لكم في التعاليق راه جاوبتكم، راه بادين من 5 دراهم. كاين هكا اللي بيرميده، هادو راه القطن راه ماشي النيلو. وكاين هكا اللي مثلث، هادو بادين 5 دراهم. وكاين حتى ديال الوليدات، هادو بنات، وكاين الوليدات الدراري الصغار. عطيني شي échantillon ديال الدراري. سلاو صافي ان شاء الله راه السلعة ديما حاضره. المهم راه كاين ولاد وبنات في هادشي. كاينين هنايا اللايبات، كاين المايوات ديال العيالات الرخاص 75 ريال ياك، 75 80، 75 80. ها نتوما هادو راه كيبغيوهم العيالات حتى هما ارخص مايو 75 حتى 80 ريال. ها نتوما راه اسماعيل كيوريكم الموديلات. ها نتوما شوفوا تبارك الله شحال ديال الموديلات، راه ما نقدرش نشد لكم كلشي. ها نتوما كاين حتى اللايبات، وكاينين الليغات ديال الخماريات، تبارك الله السلعة موجودة. المهم ها نتوما العنوان، المحل راه جا en face مع صيدلية مختبر محمد الخامس، الشارع اللي كيطلع للبرارك. غير كتكونوا مثلا في الشارع الكبير ديال محمد السادس اولا ديال مديونه، كتشدوا الشارع اللي كيطلع للبرارك. اي واحد تقولوا لي الشارع اللي كيطلع للبرارك غيقول لكم ندخلوا مع هذا الشارع معروف، وهو اللي تقريبا كاين هنايا وسط السوق ديال كراج علال. المحل راه en face مع صيدلية مختبر محمد الخامس، هي الصيدلية اللي كاينه في هذا الشارع. اي واحد تقول لي صيدلية محمد الخامس غيقول لك ها هي المحل راه en face معاها. انا غنعطيكم ثاني النمرة ديال، بالنسبة للناس اللي دابا ولفوا على اسماعيل راه خداو نمرتو كيتعاملوا معاه. بالنسبة للناس الجداد انا غنعطيكم ان شاء الله النمرة. النمرة اسماعيل خليها كتكتب فيها تما. السيدة انا نكتب لها حتى هي نيت. ها انتم شوفوا هذا المايو بعدا، هذا كله شبكة. شحال هذا ثمنه؟ شحال ثمنه؟ هذاك 10. 10 دراهم. ها انتم فيه تلوينه خطيرة، تلوينه واعرة، ندير 10 دراهم. ها انتم واعر هذا العريسات واللي مهليه في راسها واللي كتعجبها الاناقة والحاجة العصرية. ها انتم فيه البيج، فيه saumon، الكحل، ال bleu marine، الابيض، المرتديله. ها انتم راه ضروري، ها انتم راه تبارك الله كاينه السلعة، ما نقدرش انا نبقى زعما نوريكم كلشي، صعيب. ما جيو للمحل ان شاء الله وشوفوا على عينيكم. النمرة ديال اسماعيل 06 70 40 92 74. عاودوا قيدوا ثاني 06 70 40 92 74. هذه هي نمره اسماعيل. راه ان شاء الله غنعطيكم حتى ال carte visite. اري ال carte visite اسماعيل بلاتي ندخل، الله يستر عليك ناخذها، خاصني نمشي. يلا carte visite هشام. نقول لك شوف ديك المرت والله. لا النمرة صافي قلتها، ويعاود يكتبها مزيانه تبقى النيت اللي بغى يسكرينيها. هذه النمرة ديال هشام 06 23 16 43 29. هشام واسماعيل راه خوت الحمد لله، الله يكمل عليهم بالخير. المهم راه اللي اتصلتوا به راه ان شاء الله غادي نتلقاوه، راه الاشارة ناس الله يعمرها دار، جماله ميسرين. المهم راه تبارك الله السلعة ما محدوداش، راه كنتمنى انكم تكونوا قيدتوا ان شاء الله النمرة. غادي نخليكم ان شاء الله حتى نتلاقى معكم في فيديو جديد. السلام عليكم.